مرحبا يا حلوين. اليوم جبت لكم فيديو حلو كتير. هو عبارة عن هذا الصندوق أنا اشتريته من سيفورا. هو عبارة عن صندوق للتقويم أعياد الميلاد لهاي السنة 2022. هو فكرة البوكس بيكون صندوق بتفتحيه جواته 24 هدية، بإنه الواحد يفتح كل يوم هدية واحدة ل 24 يوم، يتفاجأ كل يوم بهدية. هي من مفضلات الخريف تبعت سيفورا. بيعملوا كل سنة، كل آخر سنة زي هيك، بس بنزلوه بهذا الوقت عشان الناس بيصيروا بيشتروا هدايا وهيك. فأنا اشتريته من سيفورا. فيه هو 7 منتجات بالحجم الكبير ب10 مثلا علامات تجارية مختلفة. فيه بين عناية ومكياج وأشياء للشعر، بس أنا ما بعرف بالضبط شو فيه، بس أنا هيك حكوا يعني عشان يحمسونا إن نشتري، بس فعليا المنتجات أنا ما شفتها. هلا هو بدنا نشوف شكلها كتير حلو، لونه كحلي وذهبي. حطيت المناكير انه بيلبق له. طبعا بيسألوكي رح تتحملي انه ما تفتحي كله مرة واحدة. انا بضطر اني افتحه كله مرة واحدة عشان بدي افتحه معكم بالفيديو، بس حلو لو انه جبناه هدية انه كل يوم نفتح واحد. طبعا هون هو موجود المنتجات، بس انا بديش اشوف، ما شفتها يعني، مسكت حالي وما شفتها. انا عملت قبل بالقناة زي هذا الفيديو عن علبة اسنس لهاي السنة، بترك لكم اياه بصندوق الوصف. اذا قدرت احط لكم كمان هاد كيف تقدر تشتروه اونلاين، كمان بحط لكم اياه بصندوق الوصف ان شاء الله. هلا بدينا نفتح هذا الصندوق ونشوف شو فيه، وباخر الفيديو بنقيم الصندوق مع بعض. هاي هيك شكل الصندوق، هيك لما بنفتحه. هلا رح نبلش نفتح صندوق صندوق مع بعض. هاي اول واحد، رقم 1 بيجي هو صناديق هيك بنفتحها. خلينا نشوف ريحة الصندوق كله لما تفتحيه حلو. افصل شو الاشي اللي فيه ريحته حلوة. هاي اول شغلة طلعت، هيك بيكون حاطين هيك عشان يحافظوا على الاشياء. اول شغلة طلعت هو هذا، هو من ماريو باديسكو. هو جديد هاد نازل. هو بالصبار وبالصبار والجوز الهند، وريحته فعلا جوز الهند. انا استعملت منه تقريبا كل الانواع، بس هذا جديد لسه ما استعملته. بستعمل كسكين كير، جزء من سكين كير او مع الميك اب. 2 شكله خفيف شوي، نشوف مع بعض. ايلاينر من هدى بيوتي. انا مش هستعمل لكم اعمل سواتش لإشي، لانه رح يطلع كتير الفيديو طويل. لكن اذا في اي اشي بتحبوا انه بعدين اجمعهم اعمل فيديو تاني اجرب لكم، قولوا لي بعمل لكم اللي بدكم اياه. هيو هيك بيجي نفس الاشي عشان يحافظوا على الاغراض. هاي الشغلة الثانية. هلا ايش رقم 3 هو هيو. هو زيت للوجه بمعصور، هاد بيكون على البارد. بتحطي نقطتين أو 3 قطرات، بتعملي للكل الوجه، سواء يعني بدل ما بعرف إذا بتستعمليه قبل يعني الكريم ولا هو بدل الكريم، كل واحد وكيف بيناسبه. بس هو زيت بنحط للوجه، مع ممكن يستعمل مع المساج للوجه أو هيك. هذا هو. عندنا رقم 4، هي صابونة للجسم من الشوفان واللوز. كتير ريحتها حلوة، وهاي حجم كامل. هلا وصلنا عند رقم 5. هاي رقم 5، هو حمرة من سيفورا مات. رقم 13 اللي هي معروفة عندهم عادة. رقم 13 من أحلى الدرجات عندهم.
خلينا نكمل هلأ مع بعض. وصلنا عند رقم 6. شوفوا كل هاي العلبة بالأخير هو تحت المنتج. هي مسكارة من شارلوت تيلبري. هاي حجم السفر طبعا صغيرة هاي. بعد هيك وصلنا رقم 7. هاي 7 تقيل شوي. هذا مش حاطين له إلا هالقد. هو عبارة عن شامبو من هاي الماركة. بس على فكرة ريحته كتير حلوة، وهو بيعمل على ترطيب الشعر. فهيك طلع لنا اشي للجسم واشي للشعر يعني. هلأ وصلنا عند رقم 8. طبعا كل هالحجم بس خفيفة. تعالوا نشوفها مع بعض. شوف اشي تحت صغير، كم من ورقة من هدول مش مكترين. هو عبارة عن هذا اللي هو الجلوس اللي من تو فيست، اللي هو بيعمل على تكبير الشفايف. حلو، كنت مفكرة أجربه. هذا كمان. هلا وصلنا رقم 9. هاي 9 هون. شوفوا كيف الاشي تحت، بس حاطين له كتير. هو اشي من تارت. هو عبارة عن بلاشر كريمي من تارت. تحبوا نجربه نشوفه؟ بس أنا خايفة يطلع الفيديو كتير طويل. شكله حلو اللون، بس مش قوي. كان عشان ايه. هايو هلا انبلى. حلو. هاي شايفينه؟ كان هي الإضاءة مش مبينيته، بس هيو حلو اللون. هيو. اوكي. وبعد هيك وصلنا عند رقم ايش هذا اللي فتحناه؟ 9. 10 بدنا. 10 قدام هو ما فيه، بدنا نعمل هيك ندور عليه. هاي تحت. تقيل. نشوف شو بده يطلع. هو عبارة عن هيك بيجي هاد زي بودرة، بتحطي شوي منه وبعدين بتبليه بشوية مي وبتعملي على الوجه زي تقشير يعني خفيف يومي للبشرة بالأنزيمات. طبعا هاد حجم صغير. 11. هاي رقم 11. هاي كمان مسكارة. مسكرتين صار. رقم 12. مش ريحته حلو. هاد قناع تجديد الشعر للشعر وترطيبه بالتين الشوكي. بنحط من يعني 5 دقايق وبشطفوه. حجم السفر هذا. ريحته حلوة على فكرة. عشعر مبلول بنحط بعد الشامبو. عم بحاول أقرأ لكم شو حكين عنه مشان كمان أنا أعرف مش كل الشغلات أنا عندي وجربتها من قبل، فمشان نتعرف على المنتجات مع بعض. يعني كمان حلو من هاي الصناديق إنها بتعرفنا على المنتجات. فهاد هو بعد الشامبو بنحطه على الشعر مبلول، بنترك 5 دقايق
ماسك للشعر بالتين الشوكي، ريحته حلوة كتير. هلا بالنسبة عنا وصلنا رقم 13. حط هاي هون عشان يصير كلهم موجودين. ليه ما حطوا هاي هون من الأول؟ طيب يعني هاي رقم 13. هو عبارة عن السيرم اللي بنحط حوالين منطقة العيون لتخفيف السواد وتخفيف التجاعيد. حجم كامل هذا اللي هو 30 مل، بنحط صبح ومساء منطقة حوالين العيون. أنا حاسة مرات الصناديق كبيرة على الإشي اللي جواها يعني. هاي شغلة حلوة. هذا اللي هو البرايمر من ميك اب فور ايفر اللي هو للترطيب لجميع أنواع البشرة. وهذا حجم كامل، هو هيك أصلا بنباع، حجمه 30 مل. هذا حلو، شغلة حلوة يعني. 15 هيو. كمان مفتوح، الغطاية بجهة والمنتج بجهة. هو عبارة عن هذا بلاشر وزائد للشفايف والخدود من ملك. هاي اسمه شفايف والخدود من ملك. اللون بس اللون على فكرة قريب من لون برش البلاش تبع تارت، حاطين الاثنين نفس اللون تقريبا. بدكم اي اشي بعملكم مقارنة وسواتش كل شي، بس انتوا احكوا لي شو بدكم. بس انا هلا بديش كتير الفيديو يكون طويل، في ناس بتضايق من الفيديوهات الطويلة. هلا عندنا رقم 16. رقم 16 هو هذا الزيت. هذا الزيت هو بنحط على الوجه بعد تنظيفه، وبعمل على التخلص من الحبوب والرؤوس السوداء والبيضة. حجم سفر طبعا حجم صغير، بنحط بالليل بس من نقطتين لثلاث، من قطرتين لثلاث قطرات على كامل الوجه. بس يعني يكون الوجه من الأول يعني شوية رطب مش ناشف ميل. إذا حدا فيكم استعمل إشي من هاي المنتجات احكي لي رأيه فيها، حبها ما حبها، إشي حابين أجربه، أي إشي اكتبوا لي. هذا هو عبارة عن الماسك التريتمنت للشعر اللي هو علاجي للشعر اللي هو المتضرر. بنحط على شعر مبلول. هلا بتحبي مثلا تتحممي وبعدين تنشفي شعرك بعدين تحطي منه وتخليه وقت وبعدين تغسلي بصير. بتحبي مثلا تجيبي بخاخ مي تبخي على شعرك تحطي منه بعدين تتحممي برضه بصير. هلا هم بيحكوا لك بنحط من 5 ل10 دقايق، بس هو الصالون مثلا لو تسأليه بحكي لك قد ايه انت بتحسي شعرك بحاجة. اذا كأول مرة ومتضرر كتير حطيه وقت منيح، بعدين بتصير تخففي عدد المرات خلال الأسبوع، يعني هو مرتين بالأسبوع من مرة لمرتين، بعدين بتصير عند الحاجة إذا بلشت تنحل المشكلة عشان تحافظي عنك الوقت حسب تضرر شعرك. فهاد كمان شغلة حلوة. طبعا هو حجم صغير، حجم سفر هايو 30 مل، حجم صغير. فهيك صار عنا شامبو وصار عنا تريتمنت للشعر. هذا يعني فكرين بكل إشي برضو، هاي شغلة حلوة. هلا نشوف رقم 18. رقم 18 انتو شايفين زي ما انا شايفة، عنا شغلتين 3. معقول اكون في اشي انا مش شايفة؟ انا فكرت كل صندوق هدية. رقم 18 3 شغلات. مين عيد ميلاده 18 يكتب لنا اكتب لنا بالتعليقات نشوف مين اللي طلع حظه 3 هدايا. هلا عنا هدول اللي هم ماسكات اللي تحت العيون. بتنحط دقيقة اقرأ لكم. تنحط يعني 5 دقايق. في وحدة منهم للنهار وفي وحدة منهم لليل. هدول تعون الليل، بنحطوا بس بالليل قبل النوم وبعدين بتقيميهم بتنامي. هدول بالنهار.
هلا هاد هو منتج كوري، انا بعرف ماسك كوري كنت حابة اشتريه واجربه، بركاني هو قال بيعمل على تنقية المسام، كتير منيح للبشرة الدهنية اللي معرضة للحبوب اللي فيها مسام، كتير منيح. وانا عن جد كنت مفكرة اجربه، طبعا هذا حجم كتير صغير. فهدول انا مجربتهم على فكرة من قبل، حلوين، بس هم اللي على فكرة الاشي الوحيد اللي مجربته من قبل، فكل الاشياء جديدة علي. بتمنى انه عن جد يعجبكم الفيديو، اذا عجبكم حطوا لايك عشان اعرف بتحبوا هيك نوع فيديوهات اضلني اعملكم منها دايما. هاي منتج كبير، بالحجم الكبير على الأكيد، هو من سيفورا. هاي تاني شغلة من سيفورا، طلع لنا حمرة من سيفورا. وهي هاد هو سيرم بالفيتامين إي وسي، سيرم للوجه، وهذا الحجم الكامل. بنحط على الوجه والرقبة من 3 ل 4 قطرات. 20 قربنا خلص، هم عادة بيحكوا أحلى إشي 24 عادة. خلينا نشوف، هذا إشي تقيل، معقول يجينا كمان صندوق فيه أكتر من شغلة. صرت أطلع أكتر أنا، وبدي أرجع أشوفه مع إني كنت أطلع منيح. إيش هذا إشي أنا ولا مرة استعملته. هذا هو عبارة عن ماسك، ماسك يعني للوجه، طبعا بالحجم الكامل. حجم كامل، هو برضو نفس الشي، بنقي المسام، ولازم تبعدي عن منطقة العيون والشفايف لأنه بيعمل على التنظيف تنظيف عميق وتقشير وتنقية وهيك، يعني في مواد قوية. بستعمل من 10 ل 15 دقيقة على الوجه، وهو 50 مل، برضو حجم كامل أتوقع. هذا هلا نشوف رقم 21، خفيفة، نشوف شو جواها. اوه كمان مسكارة، هي ثالث مسكارة، بس هاي كمان أنا عن جد كان نفسي أجربها. جربت النوعيات التانية من بينيفيت بس هاي ما جربتها، كل مرة كنت أجي أشتريها وأأجل، بس طبعا هاي حجم صغير. حتى المسكارات التنتين اللي قبل طلعوا أنا مش مجربيتهم، يعني أنا الجداد، هاي النوعيات الجديدة لسه ما جربت منها إشي. كل فترة بطلعوا واحدة وبمدحوا، فبطل واحد يحتار شو يجيب، فصرنا نجيب المتعودين عليهم، بس بضل ببالنا بنقول بدنا نرجع نجيب. فكان ببالي إني أجيب، يعني أجرب المسكرات الجديدة، فما جربت لا هاي ولا التنتين اللي قبل. هلا بالنسبة عنا وصلنا 22، تقيل شوي، نشوف شو بطلع. اوه ملفوف كمان، شكله اشي بنكسر وريحة اشي حلو بعدين، يعني هات نشوف شو بده فيه. شو يا سلام، مين مواليد 22 الشهر. كتير حلوة. طلعت شمعة بالكرز بتوقع، وكتير ريحتها حلوة. هاي الماركة أنا بحبها كتير، كورية، ومنتجاتها كتير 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 حلوة، فأنا عن جد بحب منتجاتها، بس ولا مرة جربت منها الشموع. رح أضويها وأشوف ثبات ريحتها وقوة ريحتها وهي مضوية، بتطلع ريحة حرق ولا لأ. بس هي صغيرة أتوقع، حد حجم صغير بس حلوة، أنا حبيتها، يعني فكرة حلوة. ولا مرة فتحت صندوق وكان فيها هيك شيء، يعني ما توقعت يحطوا هيك شيء، فكرت يحطوا بس أشياء عناية وميك اب. فبالنسبة عنا ل 23 ما ضلش إشي، نشوف إيش آخر هديتين. صندوق جوا صندوق، آخر إشي صاروا غريبين هداياهم. حلوة. هاي عطر جديد نزلت. أنا بالمطار هلا اللي جاي، هاي الفترة بالمطارات أكيد شافها، كل المطارات معبية، جيت أجرب ريحتها وحلوة شكلها. شوفوا قديه هاي، طبعا ستاتية هي، جديد. وهو عبارة عن في مانجا وفيه ياسمين وفي البخور وخشب الصندل. شوي هلا نشوف آخر إشي شو بتتوقعوا. نشوف، يلا توقعوا إشي، شوف توقعاتكم تزبط ولا لا.
يا بتصيب يا بتخيب. علبة جوا علبة، شو هذا؟ ما بعرف. نشوف إشي خايفين ينكسر. مين اتوقع؟ أنا لا صراحة. بس يعني المفروض توقعنا لأنه فيش إشي للعيون. هيو شادوهات ناتاشا دونونا، بس ثلاث ألوان. شوف شو هم حلوين، يعني أي حدا ممكن يستعملهم. بس شوف كيف طالع حلو. هاي نقول مع لون الحمرة اللي اختاروها، يعني مكياج تبع راس السنة، مع البلشرات اللي شوفوا معي أنا حاسة إنهم منسقين بلشرات تبعت راس السنة. بس هم حاطين لي بلشرين كريمي، ليش ما حطوا واحد مثلا بودرة ولا لا؟ شو رأيكم؟ عم نقيم إحنا هي هاد زي ألوانهم قريب يعني. عم نقيم فيها نشوف. هلا بالنسبة ل أنا شايفة إنه ليش حطوا 2 مثلا كريمي، كان في بس هاد مثلا يكون للشفايف والخدود، او بس هاد ويبدلوا لنا هاي الهدية. ما بعرف، بس حلو انه فكروا بكل الاشياء الميك اب. نكمل اشياء الميك اب مثلا عشان نشوفها مع بعض. اشياء الميك اب مثلا هاد البرايمر، بس برضو حاطين 3 مسكارا. شو رأيكم؟ مش مبالغين انه 3 مسكارا، انا حبيتهم وانبسطت فيهم بالعكس، بس انا بقيم كصندوق هدايا 3. يعني حاسه مش تنوع كتير. 3 مسكارا هدول نفس اللون ونفس الفكرة كريمي. هذا للشفايف اشي حلو جديد، هدول اشي جديد. ما اوكي، وهذا حلو تقريبا. هدول متناسقين. بس تعالوا نحكي انه هي حفلة راس السنة، متعارف يعني انه في حفلة راس السنة الصبايا بحبوا يحطوا اللون الذهبي، وهاي مش لونها ذهبي فوق عيونهم. بحبوا يحطوا هايلايت، وانا مش شايفة ولا هايلايت. وبحبوا بحبوا يحطوا اضاءة على خدودهم، ما فيش اضاءة. بحبوا يحطوا اللون الذهبي فوق عيونهم، ما فيش لون ذهبي. بحبوا يحطوا الحمراء وما في حمراء. اما انا بالنسبة لي حبيت الاغراض، انا ما بقول اني ما حبيتها، حابة اجربها كلهم، رغم انه 3 مسكرات وهدول يعني نفس اللون ونفس الفكرة انا حبيت. بس انا بحكي كفكرة صندوق، او اللي بدها تمكيج بهاي الشغلات في راس السنة. ممكن ان نطلع من يعني زي ما تقولوا من العادة انه دايما ذهبي فوق العيون داي. بس ليش مش حاطين لنا بدل واحد من هدول او هاد يحطوا لنا مثلا اضاءة ولا لا؟ انا هيك فكرت. اللي بتأيدني تقول لي، واللي بتعارضني تعطيني رأيها، ما عندي مشكلة. يعني بنتحاور في الموضوع، عم نتناقش. هلا ممكن هاد نعتبره انه برضه مع الميك اب او السكين كير، انه بالرش فكرة حلوة برضه انهم فكروا بالموضوع. هلا بالنسبة له أنا مش شايفة ولا نوع كريم، بس يمكن اعتبروا هذا مرطب وخلص. هلا هذا للعيون مثلا نعتبر، والماسكات هدول للعيون، هاي شغلات للعيون برضو شغلة حلوة. هدول سكين كير. هلا صرنا هذا زيت وهذا زيت، يعني 2 زيت. هاد ترطيب، أما هاد فهو تنقية. وأغراض التنقية حسيتها مثلا تنقية مسام والبشرة الدهنية، هي لكل أنواع البشرة، بس اللي عندها مشاكل. يعني اللي ما عندوش مشاكل ما أظنش كتير يفيدوا. العطر كتير صغير بس حلو، بدنا نجربه. وهلأ فترته هاي فكروا فيها إشي حلو، تعطر غرفتك مثلا في يوم زي هيك. هلا كمان هاد ماسك وهاد ماسك للوجه، عفوا. بس تقريبا انا حسيتهم نفس المبدأ، اللي هو تنقية وتنظيف هذا المسام. هذا للشعر. خلي شوي. هذا كمان سيرم، يعني صار عنا هدول كلهم زيوت وسيرم هيك مع بعض. انا حبيتهم، ما بقول اني ما حبيتهم، بس اني بحكي لكم الفكره للي فكر في الصندوق. وهذا تنظيف يومي، بس انا بفكر انه تقيل على بشره مثلا. هو لا، كل انواع البشره الحساسه انه كل يوم تستعملها، فيها تستعملها. بس اذا تقيل عليها انها تعمل تقشير، مع انه تقشير يعني جنتل، يعني شو التقشير اللي هو ناعم على البشرة، يعني ما بتحسي فيه، ما بتشوفي انه والله جلدك عم بتقشر، لكن هو بيكون يعني يتخلص من الجلد الميت. فهذا ممكن تستعمليه، بس مش كل يوم، على حسب انت شو بتحسي
بشرتك بدها. هلا بالنسبة لشغلات الجسم، هي شغلة واحدة هاي ريحتها حلوة ومكوناتها حلوة، يعني كلنا بنعرف الشوفان واللوز قد ايه مناح للتنظيف وترطيب الجلد. هلا بالنسبة لهذا هو ماسك للشعر من الجلدة الراس لحتى الأطراف، هاد شامبو. هاد هلا بحكي لك هو للشعر المتضرر إصلاح. في ناس بيقول لك إيش تعملي من الجلد للأطراف، بس أنا بقول لك أكيد اللي هلا الشعر الطالع من جلدة الراس مش متضرر، فليش تخسري المنتج؟ حطيه على آخر الشعر لحد اللي هو متضرر، يعني نصه متضرر للنص. كله إلا شوي إلا شوي، أوكي. إذا كله حابة على راحتك، بس أنا قصدي مشان ما تهدري الكمية. فهدول أغراض الشعر صغار، يعني تاخدي فكرة. عادة أغراض الشعر بتحتاج إنه يكونوا فول سايز، يا دوب تعرفي شو إذا حبيتيه ولا لا، بس مش غلط تاخدي فكرة إنه بدك تكرريه أو لا. شغلة حلوة إنه حطوا لنا، يعني فاجئونا بقصة إنهم حطوا 3 منتجات في واحد بس. اشمعنا رقم 18؟ مش عارفة، شكله اللي عمل الصندوق مولود ب 18 لأنه يعني حاطط 3 أشياء برقم 13. طبعا في منتجات منها كورية، مثلا زي الشمعة، زي الماسكات هدول، وفي منها لا مش منتجات كورية عادية. فهذا هو الصندوق، أنا حبيته. لكن هاي الملاحظات اللي حبينا ننتقدهم شوي، يعني أو مش ننتقدهم، اللي هو نحكي رأينا مش أكتر. أنا حبيته كسعره منيح، لأنه في 10 شغلات فول سايز. هاي وحدة، 2 3 4 5 شو كمان، اللهم صل على سيدنا محمد، شو كمان الشغلات اللي فول سايز؟ والله أنا مش عارفة. 7 شغلات هم لازم يكونوا، مش 10. 7 شغلات حجم كامل. هاي 1 2 3 4 عفوا، شايفين؟ 1 2 3 4 5 هلا 6 وهاي 7. اوكي، هيهم ال7. مش عارفة إذا أنا شفته ولا ما شفته، عفوا إذا ما شفته. هاي 1 2، هدول 2 3 4 5، وهدول اللي تحت 6 7. هيك بيكونوا الفول سايز، والباقي اللي هو حجم السفر يعني، أو التجربة يعني. فهاي احكوا لي رأيكم بس بالتعليقات. كثير إنه يكون حبيتوا زي ما أنا حبيته واستمتعت، وتكونوا استمتعتوا معي. وهلا لازم أحكي لكم مع السلامة.